مربح ان شاء الله. الا بديتو فيه غادي تربحوا بزاف. الصنعه زوينه، قالك الا ما غنات تستر. الصنعه زوينه. المهم هاد المشيطات هادو ديال سوا العرايس سوا الحطارات، جيت باش نوريكم هاد الموديلات هادو. هذا مشروع زوين ومربح، بحكم ان واحد الروسيه علمتني، الله يكثر خيرها، علمتني باش نبقى نصاوب هاد المشيطات هادو، حيت انا كنخدم بهم بزاف حيت كوافوره. المهم غادي نوريكم هاد الطريقه هادي. هانتوما كتشوفوا مشيطات زوينين. عندي جوج العرايسات في هذا الموديل وفي هذا الموديل، عندي جوج موديلات. عندي هذا الموديل في الاحمر، ها هو فيه لي بيرل بلونش، يجوا مع الحطارات مع العرايسات مع اللبيسات. تقدروا ديروه في الجنب، كتقدروا ديروه في مع الشينيون من اللور، هكذا كيجي. هانتوما كتشوفوا المهم كنحتاجو هاد السلك هذا، السلك الرقيق هانتوما كيتلوى على الصبع، هو الرقيق فيهم كاع. هذا كري، هذا دوغي، وهذا في نحاسي. ها هو رقيق. هذا مصوب في الدوغي، هذا مصوب في الدوغي. هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل. المهم فايت السبق ليا وخديت وصايبت لوينات اللي كنخدم بهم. هانتوما في الصفر، في الموف ولي بيرل والسلك في الذهبي. هانتوما في المخدر والشيبي بلو سيل، المخدر الغوز فوشيا، الزرق، ودرت له هاد الكافيار هنايا باش تعطي زين، الزرق والبلو سيل خلطتهم. نتوما كتشوفوا والسلك ديالو مذهب. هاد الغوز فوشيا السلك ديالو ارجونتي. هاد المخيطر هذا السلك ديالو دوغي. هاد الموف هذا درت له السلك مع البيرلات، السلك ديالو دوغي حتى هو. كتشوفوا على الطريقه
دوغي بطبيعه الحال، درت له السلك دوغي. هانتوما درت له هادو اللي كيتباعوا بالمتر كنقطعهم كنلصقهم. هادو كيتباعوا بالمتر. هادو من اللور كندير السينته باش كنخبع كلشي. مشروع زوين مربح، نتمنى ان شاء الله تتبعوا هاد المسائل بحال هكا وردوا عليا، جاوبوني في تعليقاتكم. المهم كنقطع مرسو كبير بحال هذا، كنطويه على جوج باش كنعرف القياس بحال هذا الشكل، ونبدا البيرلات بحال هادو اختاريتهم في الغوز فوشيا. ملي كتحطوا البيرلا ديالكم بحال هذا الكوزه، بحال هذا الفوق، بحال لافاي اولا هكا اللي بغيتو نتوما، اما هكا اولا هكا اولا هكذا. انا كنفضل تعطي لا بوينت للفوق باش كتجي زوينه. كندخل بحال هكذا حتى النص، نعاود ندير دومي تور، نعاود نخرجها من الثقبه الاخرى صافي، ونجبد الخيط. هانتوما كتشوفوا نزيد واحد شويه باش يكون في الوسط. فوالا نجبد مزيان باش ما يبقاش مكملش اللور. ها هو مسرح، ها هو مسرح هنايا، ونطوي نبقى ندير صبعين من الوسط بحال هكذا ونلوي، وحاولوا شويه ما تلويوش بزاف باش ما يتقطعش حيت فراجيل تري فراجيل. غندير هاد الحبيبه ديالي هنا، هاد الصغيوره بحال هاد الشكل العديسه، ندير لها هكذا بحال كنخيط، ندير لها هكذا نخرجها من الجهه الاخرى. نحاول نطيري شويه حيت الخيط شويه ملي كيكون قصير من اللور كيبقى يتعوج. فوالا نحاول ما نجبدش بزاف حيت فراجيل. غندير الكوزه ديالي على شكل اللوزه، هانتوما كتشوفوا على شكل اللوزه. ندير من هنا ونجبد حتى فين غادي نحطها، ونعوج شويه السلك، ونعاود ندخل باش ما نعذبش السلك بزاف حتى يتقطع دغيا. هكذا هانتوما فوالا، وجبدوا شويه باش يكون مسرح، وخصكم تخليو شويه ديال السلك هنايا فين غتعطيك لا تيج. هذيك هي اللي غتعطيك لا تيج. فوالا دور شويه وعاود دوروا شويه من التحت. شتي قلت لكم كيتقطع السلك دغيا. انا غادي نحاول نشدهم بجوج. فوالا ودابا عندي هنايا
السلك. فوالا عندي لاتيج ديالي هنا. نعاود ندير لا ميم شوز، نخشي السلك من هنا ندي حتى لفين ما بغيت. فوالا ندير العوينه الثانيه ونحاول ندور هذا الخيط هذا باش ما نهدبوش بزاف. فوالا ندير الكوزه ديالي، نحطها فين باغيها تكون. نتوما عرفتوا الكونسيبت ديال فوالا. نديرو صبعكم تيتجبد الخيط مزيان. فوالا وتلويو غير بشويه. الا كنتو كتزربوا راه يتقطع لكم الخيط. فوالا غير بشويه. هانتو صافي وتعاودوا تلويو ثاني باش تهبطوا، كديروا الهبطه. غادي ندير ديك العديسه الصغيره هذه. نتوما ديروا البيرلا، ديروا كيما انا دايره هنا لي بيرل هنايا. البيرلا ديروا الشكيلات اللي بغيتو. تعاودوا تخرجوا العوينه الاخرى وديروا صبعكم وتجبدوا غير بشويه باش الخيط كله كيخرج، مكيكونش معوج لداخل. فوالا نجيبها حتى فين ما بغيت. هنا كنعطي لاطاي لاتيج ديالي، كندير هكذا نلوي غير بشويه وعاود نهبط لديك لاتيج ديك العديسه الصغيره ونجيب الخيط من موراها بحال هكا ونلوي. فوالا فوالا ونهبط. هاد لابطه هي اللي كتعطيني الطول ديال، كنتحكم في الطول ديال المشطه، سوا بغيتوهم طوال بزاف سوا بغيتوهم. فوالا دابا هاد الطوله هي هادي. عندي 1 2 3 4 5 6 ديال الحبات. انا عندي هنا 1 2 3 4 الخامسه هي اللي غادي ندير هنايا باش تنتقدم مع هاد السلك. مره ندير هكا مره ندير هكا. فوالا ها العديسه عندي هنا نخرجها من الجهه الاخرى.
ندير اللوزه ديالي ونعرف فين غادي نحطها، نتحكم في الطول ديال لاطيج. فوالا ونلوي. بقات لي وحده، نقدر نجيبها لهاد الشيء باش تعطيني وحده من هاد الشيء وحده من هاد الشيء. فوالا نعوجهم كما بغيت. بقات لي 7 ندير العديسه، نخرجها من هاد الشيء. ندير اللوزه ديالي، هما كلهم دابا هاد الريوس طالعين الفوق بحال الوردات، بحال لاغوز. صافي هادي كنطويها على جوج. هاد السلك لي شايط كنطويه على جوج. هانتوما كتشوفوا على هاد الطريقه. صافي كتجيبوا اما مشطه بحال هكا اون بلاستيك، اما هكا على حسب داكشي اللي غادي تدخلو في. انا عندي هنايا عندي 1 2 3 4 5 ديال لي تيج، 5 بركه باش ما يجيش عامر ثاني بزاف. عندي هاد الشكل هذا حيت مدايره على الخيط ديال ارجونتي، السلك ارجونتي، دونك ما نقدرش نديرو هكا على الدوري. الدوري كنحطو في، كنجيب هادو ترونسبارون ولا ارجونتي ولا اللي بغيتو كديروا هكذا. انا كنوريكم دابا الطريقه كيفاش غادي تلصقوا هادشي. كديروا هكذا، كتبداو فوالا. كتجيبوا المسدس ولا كلشوط، كديروا بحال هاد الشكل، كتلصقوه من القدام ومن هنا، كتثبتو مزيان حتى يلصق مزيان. دونك كديروا وحده بحال هادي هنايا، والوسط
دابا الا درتو وحده هنايا كديروا وحده هنا. دوك غادي تهز لكم خمسة ديال لي تيج، كل حفره كديروا فيها وحده. باقي ما نشوفش الصهد. المهم انا وريتكم الطريقه، ومن بعد كتهزوا هاد الصغار هادو كتبقاو تلصقوا هكذا باش هاد لي زامبيرفيكسيون ديال سميتو فين مطوي السلك كتطرقوه بهاد العديسات صغار بحال هكذا. فوالا كديروا هاد الطوله كلها. اللور عاود كتغطيوه بشي سينتا رقيقه كتحطوها هنا وكتلصقوا، كديروا داكشي بروبر. فوالا هانتوما شفتوا. تفاعلوا معايا وديروا الجرس وابوني بوغ لي نوفيل. الا بغيتو شكل اخر في شي لوين اخر قولوها لي. فوالا هانتوما شفتوا دابا الطريقه. فوالا كديروا وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا. هاهي لصقت بالمسدس الشمع، مسدس بيستولي اكل. دونك خصكم هاد السلوكه، وسلوكه اما في الابيض واما الدوغي واما الكولور نحاسي، والمشيطات وخلاص. هاد البيرلات اللي بغيتو نتوما اللي متوفر عندكم ولا اللي فوالا. ايوا المسائل ديال التقطاع ديال السلوكه هادو صافي. هادشي اللي كاين. نخليكم الى الملتقى ومره اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.